هادو اغاني ديال الاستاذ البير سويسه، الله يرحمه. سويسة. البير سويسه الله يرحمه، c'était un grand grand compositeur ديالنا بزاف. هو اللي خرب، هو اللي عطانا الاغنية داك الحبيب غاب عليا خلاني كنخمم، حبيبي كنبغيه ماما شحال كنموت عليه، ديال البير سويسه. هادي ما عمرني ما سمعتها. البير سويسه، والبير سويسه قديمة. عطانا parce que c'est le seul compositeur juif marocain. Avec respect les autres chanteurs ديالنا الكبار، سامي المغربي وسليم هلالي. هادوك يعني les piliers هادوك. ايوا هذوك. الأعلام. هذا pilier منهم. حتى هذا البير هما سويسة. اربعة ديال les piliers. هما اربعة ديال كنا les piliers. هما؟ كانوا دازو والبير سويسه، سليم، سامي، زهره الفاسيه. سليم من عنابه، من هناك هو. donc سليم بلي bleu tunisien، dis-moi. عنده le tunisien هذاك كله، هذاك شي حاجة اخرى. ولون كيغلب عليهم الطابع الشكوري. هو هذا كيغلب عليه الطابع الشكوري، هو ذاك كلنا مبليين به. والشكوري فيه هاد le cocktail. هاد le mélange، هاد الخليط. من كل بلاد الطرف ديال النغمة ديالها، كل بلاد النغمة ديالها. هو اللي كنسميو دابا هو اللي شكوري. كنسميو شكوري شكوري. نتاع المغرب، شكوري المغربي. المغاربة مأثرين به بزاف. اليهود. وداروها leur manière كلها. درناها à notre manière. ما كنغنيوش à la manière des autres، هذا سميتو عليه، كنغنيوها à notre manière. يعني كاينة- ب la manière ديالنا. كاينه une façon marocaine d'interpréter شكوري شكوري. bien، exactement. عندنا la façon، انا عندي la façon مغربيه، ما كنمشيش لشي façon اخرى. وكيف أنا دايرة كان هاد la façon la façon مغربيه؟ مغربيه، يعني كتقول في شي موال قلبي من كل هوى ونعقل عندك راح وغرامك، بحال هكا. ما كاينش داك enfin à la marocaine quoi. ب les paroles باينين باش marocain. ديك المغني كيدير موال باين باش مغربي كيدير الموال، ماشي شي واحد من شي بلاد اخرى ولا شي حاجه. وشكون دابا كاين على برا من غير بينحاس كوهن اللي كيغني مثلا هذا الغناء اليهودي المغربي في كندا؟ على فرنسا. برا وينك باقي إيلي ملول في كندا باقي. إيلي ملول. لا، هذيك لا، ماشي في أبياضي. هذيك ابيضي. كتغنيها. هذيك كيغنيوها ملي كيديروا الحنه. هذه دابا هاد الاغنية ابيضي انا شكون اللي كان دارها؟ زهرة الفاسية. زهرة الفاسيه، ولكن دي زهرة الفاسية وقيلا سمعتها من عند ليلي العباسي. لا لا، ديال زهرة الفاسية ديال ديال زهرة الفاسية. On va dire oui، زهرة الفاسية مولاتها. Voilà polyphone Reina, élève de Daoud Louahrani. أبيض أنا.